السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع تبعنا اليوم بيحكي عن السعال وظهور البلغم في الحلق. متى أزور الطبيب إذا عندي أنا سعال؟ في نقاط كتيرة إنه أنا يجب علي زيارة الطبيب إذا فيش تحسن للسعال وبيزداد سوء يوم عن يوم. هذا أول نقطة، إذا فيش تحسن للسعال. ثاني نقطة، عدم القدرة على الأكل والتنفس بشكل صحيح. في عندي سعال وبكح بشكل متكرر وبقدرش آكل أو أتنفس، لازم أروح على الطبيب. رقم 3، ظهور دم في السعال. يعني إذا أنا بسعل بطلع دم في السعال، إذا في دم لازم أنا أذهب إلى الطبيب أو المستشفى لأفحص صدري أو أفحص زوري، عشان هذا ممكن يكون أمر خطير. 4، استمرار السعال لأكثر من 3 أسابيع. إذا أنا في عندي سعال ومن 3 أسابيع لشهر لازم أنا أزور الطبيب. إذا في سعال مع قشعريرة لازم أنا أسرع في زيارة الطبيب، لأن هذا ممكن يكون في مشكلة. إذا في ارتفاع في درجة حرارة الجسم عن 38 درجة زائد سعال لازم أنا أزور الطبيب. إذا في تورم في الغدد في الرقبة، إذا في التورم لازم أنا أزور الطبيب، لأنه ممكن يكون في إشي في الصدر. إذا في ألم في الصدر وفي سعال وبلغم لازم أنا أزور الطبيب. وأخيرا، إذا في فقدان للوزن غير مبرر، بتعمل رجيم وفي فقدان للوزن غير مبرر وفي سعال كتير، لازم أنا أزور الطبيب. هذا هو كان موضوعنا بالنسبة لليوم، متى تذهب إلى الطبيب إذا في عندك سعال. قلنا النقاط. أتمنى في نهاية الفيديو عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.